رأيكم في الجمال ده؟ تقدر تعمل زيه وكمان بذوقك وفي أقل من 10 دقايق. الحوض ده معمول من نباتات مش بتحب المية، مش بتزعل لو نسيت تسقي، ومناسبة للي مشغول بيسافر أو بيكسل. تعال أوريك إزاي تعمله خطوة خطوة، وخليك معانا للآخر علشان في طريقة ظريفة جدا وسهلة قوي لإكثار العصاريات هقولها في آخر الفيديو. أهلا بيكم. النهاردة هنشتغل على حوض عصاريات، حاجة بسيطة هادية وشكلها حلو جدا في أي بيت. مش بس هنعمل حوض، ده كمان هنعرف يعني إيه عصاريات، ليه مش بتحب المية كتير، إزاي نعتني بيها، وإزاي نكترها ببلاش وإحنا بننسق الحوض. يعني إيه عصاريات؟ دقيقة. العصاريات نباتات أوراقها تخينة ولحمية، وده لأنها بتخزن المية جوه الورقة، وعشان كده مش بتحب الري الكتير. ممكن تتسقي مرة كل 10 أيام أو أسبوعين، بشرط إن التربة تنشف تماماً، وده يخليها مثالية للناس المشغولة، اللي بتسافر، اللي بتنسى تروي، أو حتى اللي بيكسل. أنا هنا استخدمت حوض بلاستيك، ومش شرط خالص يكون عميق. العصاريات جذورها سطحية، مش بتحتاج عمق كبير. الأهم من العمق فتحات التصريف، علشان زي ما قلنا مش بتحب المية الكتير. أول حاجة بحط زلط أو حصى في قاع الحوض. فايدته يساعد على تصريف المية، يمنع تجمعها تحت الجذور، ويدي تهوية أحسن للتربة. دي خطوة أساسية ما ينفعش نكسل فيها. بعد كده بحط فحم. الفحم بيمتص الرطوبة الزيادة ويقلل الروايح ويحمي التربة من الفطريات. خطوة بسيطة بس فرق كبير جداً. وهنا استخدمت أوراق نباتات جافة، دي بتتحلل مع الوقت وتتحول لكومبوست نباتي طبيعي يغذي التربة. وكده احنا بنستغل مخلفات، بنعمل إعادة تدوير، ولا حاجة بتترمي. أنا هنا استخدمت تربة بيتموس علشان خفيف، جيد التصريف، وما بيحتفظش بالمية. وممكن تستخدم رمل أو تربة مخصصة للعصاريات، المهم إن التربة ما تكونش تقيلة. العصاريات أنواع كتير وكلهم أحلى من بعض، زي سيدم، صبار مرجان، دمع الطفل، كلانشو، وده كمان بيزهر وفي ألوان كتير جدا. وممكن شوكيات زي صبار عمة القاضي، صبار النجمة. تنويع الأشكال بيدي شكل جمالي قوي للحوض. العصاريات دي كلها أنا جايبها من نباتات عندي في البيت، يعني مفيش شراء جديد ولا فلوس زيادة اتدفعت، كلها شغل بيت واستغلال ذكي للنباتات اللي عندنا. كده إحنا بنعمل حاجتين مهمين في نفس الوقت. أول حاجة بننسق حوض عصاريات جديد وشكله حلو ومرتب ويفرح العين. وتاني حاجة ودي الأهم، إننا بنكتر العصاريات اللي عندنا ببلاش ومن غير أي تكلفة. قصيت عقل طرفية بمقص معقم كويس، وده مهم جدا علشان الجرح يبقى نظيف وما يحصلش أي تعفن أو عدوى للنبات. وفي نباتات تانية فضلت إني أفصل خلفتها بالإيد واحدة واحدة وبكل هدوء علشان ما نأذيش الجذور. أما بالنسبة للعصاريات الشوكية زي صبار عمة القاضي، فطبعاً ما ينفعش نشتغل بإيدينا كده، لازم نلبس ماسك أو نستخدم حماية للإيد علشان نتفادى أي جروح أو وخز. وطبعاً ناس كتير بتقلق على النبات الأم، بس ما تقلقش خالص، النبات مش هيبوظ ولا هيضعف، بالعكس تماماً، القص بيشجعه إنه يفرع ويطلع أقوى ويطلع خلفات أكتر. بعد القص بنسيب العقل في مكان جيد التهوية كام ساعة. السبب علشان الجرح يقفل ونقلل فرصة العفن. نغرس العقل براحة من غير ضغط ونرتبهم حسب ذوقنا. مهم جداً البلاش ري دلوقتي خالص علشان ما يحصلش عفن. المكان المناسب نحط الحوض فيه مكان مضيء بدون شمس مباشرة. ضوء كويس يعني نمو صحي، شمس قوية أوراق محروقة. زي ما قلت لكم في الأول، كنت وعداكم أقول لكم على طريقة ظريفة جدا وسهلة نقدر نكتر بيها العصاريات من غير مجهود خالص، وهي الإكثار من الورقة. الطريقة دي مش محتاجة خبرة ولا أدوات خاصة، ومناسبة لأي حد حتى لو أول مرة يزرع. بنختار ورقة تكون سميكة سليمة وما فيهاش أي جروح، ونقطعها أو نفصلها من النبات بهدوء. المهم تطلع كاملة من غير ما تتكسر. بعد كده بنسيب الورقة شوية لحد مكان القطع ينشف، وده مهم علشان ما يحصلش عفن. نحط الورقة على وش التربة من غير ما ندفنها ولا نضغط عليها،
ولما التربة تنشف خالص نرش رشة خفيفة جدا برشاش مية، مش ري تقيل، بس ترطيب بسيط. ومع الوقت هتتفاجئ إن الورقة ابتدت تطلع جذور وبعدها أوراق صغيرة جديدة ونبات جديد كامل بيطلع قدام عينك. طريقة سهلة، شكلها حلو وممتعة جدا، خصوصا لو عندك أطفال أو بتحب تشوف مراحل النمو خطوة. نقدر ننسر حصى ملون أو زلط ناعم. فايدته شكل جمالي، يقلل الرطوبة، يحافظ على التربة. إيه رأيكم في الشكل النهائي؟ قولولي رأيكم بصراحة. حوض بسيط، ولا خد مننا وقت، ولا محتاج مجهود، ولا رعاية معقدة خالص. نباتات هادية، شكلها جميل، وتعيش معاك من غير ما تطلب كتير. لو الفيديو عجبك اعمل لايك علشان يوصل لناس أكتر، واشترك في القناة لو لسه جديد، واكتب لي في الكومنتات تحبوا أشوف لكم أنهي عصريات أو نعمل حوض تاني بإيه المرة الجاية.